السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. وسمحوا لي البنات طولت عليكم الغيبه. والله البنات راني عيانه ودابا جيت وجدت لكم معايا واحد الوصفه ديال الشريحه. اسمحوا لي البنات، جبت لكم هنايا الشريحه نتوما كما تشوفوا معايا البنات. راني غسلتها، انا غاسلاها ورطبتها بشويه ديال الماء كما تشوفوا. درت الشريحه البلديه. وعندنا هنايا وقيه ونص ديال الثومه البنات كما تشوفوا معايا. وعندنا هنا كاس لاروب ديال زيت البلديه. وعندنا هنا الكسكاس فاش غادي نفوروها ان شاء الله. وحنا غادي نبداو على بركه الله البنات. بسم الله. نحاول نقطعها غير شويه باش تفور ليا. نديرها هي. راني غاسلاها البنات كما قلت لكم وكلشي. انا ما درتش ديك الشريحه الاخر، درت ديك الشريحه البلديه، داك الكرموس الكحل. والله البنات الا معسله تبارك الله زوينه. كنشدوها هي والثومه كنديروهم في الكسكاس، خليهم حتى يطيبوا مزيان. بعد كنشدوهم البنات وكنمعصوهم. هانتوما تشوفوا معايا، كنشدوها كنمعصوها وكنكبوا عليها زيت البلديه وكنديروها في قريعه وكتحطيها في الثلاجه. فيما ملي الليل كتهزي ديك المعلقه كتاكليها، راه رائعه الكحه. انا راه قهراتني الكحه البنات والله العظيم الا سالات معايا. دابا راه 20 يوم وانايا في المنزله، يعني جات شويه قاصحه. هادشي اللي خلاني ما بقيتش دخلت، ما بقيتش لحت لا وصفات، ما بقيت درت حتى شي حاجه مع هذا البرد اصلا. والله البنات الحمد لله، اللهم لك الحمد. هادشي اللي غنقولوا. احنا دابا كملنا الشريحه ديالنا. دابا حنا كملنا البنات الشريحه. غادي نبداو نديرو الثومه. انا الثومه غنديرها كامله البنات كما قلت لكم. انايا عبرتها عند مول المحل وقيه ونص. كنصحكم بالثومه الحمراء. الثومه الحمراء زوينه البنات. كتنقي الثومه عادي، كتنقاها كتلوحيها. هانتوما البنات بحال هكا حتى كطيب عاد كتمعص. انا غنكمل الطريقه ديال تنقيه الثومه ديالي كامله البنات ونعاود نرجع معكم ان شاء الله. انا رجعت معكم البنات بعد ما كملت الثومه ديالي الشريحه ديالي كما تشوفوا. اما غنشدهم دابا. انا غادي نديرهم ان شاء الله يفوروا حتى يطيبوا مزيان. غنعاود نرجع معكم باش نكملوا ان شاء الله. تتم التحضير ديال هذه الوصفه وثقوا بيا البنات جربوها رائعه. انا جات معكم البنات هيا بعد ما فورت هذيك الشريحه ديالي والثومه كما تشوفوا معايا. هيا درت لها واحد البلاستيكه باش يبقى داك العرق ديالها. اخوانا سخون هادشي. انا خديت هنا ملي كتبغي الوقت باش تمعص حتى غنمعصها مزيان. اللي غنخلط معاها داك كيطلع الدخان. كما تشوفوا معايا البنات هي الثومه راه طابت حتى هي. ما تنسوش البنات دعموني وتضغطوا لي على لايك وتبارطاجيو مع العائله ديالكم باش تعمل فائده ان شاء الله. وتكبر القناه عندي، راه باقا عندي قناه صغيره البنات.
نتوما البنات غنمشيو على هاد الطريقه حتى كنديروها مزيان. بقى يبقاو داك الطروفه البنات ماشي مشكل. انا غنمعصر البنات، نعاود نرجع معكم مع كيطلع الدخان اللي نعاود نرجع معكم باش نديرو فيها الزعود ان شاء الله. انا البنات بعد ما معصتها مزيان شوفوا معايا غنكملها بهاد المعلقه الحيله هادي باش ندير معكم الزعود. انتم تشوفوا كيفاش ولات. سمحوا لي انا دابا غنديرها فيها هاد ملي غادي ندير عليها الزعود غنديرها فيها هاد البواطه ديال العسل راني غاسلها مزيان. انا دابا غادي نقبس البلديه ديالي. البنات الله لك تجي رائعه هادي، راه مزيانه للكحه والدراري الصغار وكلشي، يعني متخافوش منها غير ديروها. انا نديرها في هاد البواطو غنعاود نرجع معكم. انا البنات درتها كامله كما تشوفوا معايا. هاد البواطو يعني زدت ليا ربعه كامله، والزويته البنات غنخوي عليها باش ما تضيعش لينا حتى هي. يعني كيبقى فوق منها زيت متيبقى عليها والو. انا قلت زعما غتشيط ليا شي حاجه، الساعه جات لحد القد كديروها في الثلاجه البنات. هذه كما قلت لكم البنات رزت ليا ربعه ديال الشريحه. هانتوما ربعه ديال الشريحه وسميتو وقيه ونص ديال الثومه اللي عندي هنايا درتها كامله. راه فيها واحد الريحه رائعه. غنخليها ان شاء الله حتى الليل ان شاء الله البنات، وغادي نتبعها ان شاء الله انا ووليداتي. والسلام عليكم الى وصفه قادمه ان شاء الله. وسمحوا لي بزاف الا طولت عليكم، وكنتمنىكم ان شاء الله تدعموني كما قلت لكم وترفعوا لي الجرس، وفيما كان ان شاء الله الجديد غيطلع عندكم ان شاء الله. والسلام عليكم الى وصفه اخرى ان شاء الله.